اهلا البنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ توحشتكم بزاف. اليوم جبت لكم حكاية جديدة ونحكيها لكم. اش غنقول لكم؟ والله تشهيت كسكسو، ما درتوش نهار الجمعه. فهمت؟ بوتنجال كيعجبني فيه الزريعه، كنحمق عليه. شوية ديال القرعة باش ما تقولوش حنا برا ما كناكلوش هادشي. خيزو، القرعه، courgette، اللفت هو قطعت. ايوا اختي، اش غنقول لك؟ كنا اليوم توحشت كسكسي، طعام كسكسو. ايوا اختي، قلت نديرو، شهيت. حنا والله الا في الغربة نحمقوا على اللمه، لما كيكون كسكسو طايب وداك القصعه كيطلع منا داك الباخ، ايوا الواحد يجلس وياكل بيديه، بحال كيجي داكشي بنين. والله الا العام اللي فات في شهر 8 مشيت، بصراحة درت واحد القصعه ديال كسكسو بالسميده، حنا جري ريقو. داكشي كيحمق لما تكوني ملمومه. ايوا اختي، اش غادا ندير؟ الغربة هي هادي، ما عندنا ما نديرو، الغربة هي هادي. بس بغيت الصحة، الصحة يا الصحة، هذه هي اللي بالصبر تكون. بدات غطريب ديال البوتنجال، غير انا اللي كناكل، انا حابة الطعام غير انا اللي كناكلو، بنتي الصغيرة. اما هما غندير لهم الرز مسقي، الرز مسقي بالحمص واللحم، هو اللي كيطبخ اختي على كوكوت. ايه كتصفر. سامحونا على هاد الصداع، بغيت ندير معكم فيديو قصير هكا ظريف خفيف نشيط. اختي الدبان ديال الصيف، اعوذ بالله، انا يومين وانا ما كنفتحش هاد. انا قلت اليوم نفتحها باش نهضر مع الحبانات. انت كتشوف في العروقات، عروقات في العروقات، الموت ديال الصهد اختي، الموت. عرفتي الدار لما فيها شي ديك التكييف والفرفاره، حنا كموتنا، تعرفيش تنامي، تعرفيش تنعسي مرة. الحمد لله الصيف كيجي بوقتو والشتا كتجي بوقتها. تجي الشتا نقولو حنايا مالنا اختي غير البرد والسم، يجي الصيف ناري الحرارة قتلتنا، الحرارة قتلتنا. كل حاجة كتجي من عند سيدي ربي العزيز الكريم، نقولوا عليها الحمد لله، الحمد عليها الله ونشكروه. ايوا شهيتو بصراحة من البارح، كنت باغي نديرو، الخضرة ما كانتش عندي. هودت قدامي واحد البراكه ديال الخضرة ما شاء الله، الله اكبر، في هذاك الشيء كيحمق. نزلت جبت كلشي، جبت كروم، قلت في هاد اليومين هادي ندير ان شاء الله المحشي ديال الكروم. جبت واحد الشكرومبات غير صغيورين بحق غزال، لقيت عندهم قريعه غزاله ال courgette، قلت هي نديرها محشيه. ايوا عمك عمر باغي مصارن معمرين، بومبار بومبار، عايز بومبار. ايوا يا اختي بسم الله، اختي الموت يا اختي. قرعه الماء باردة تبرد على القلب. يلا خوتو بسلامه، بنتي هي جاية، يلا بسلامه.